كانت المفاجأة التالية. بسألك انت شو بيحب اول مولود يجيك صبي او بنت؟ انا ما الي علاقه بالموضوع، لا بياخذ موضوع بنت ولا بياخذ موضوع صبي، ما الي علاقه لا بالصبي ولا بالبنت، والله لا يبعث لي اثنين. ما بتحب يجيك صبي اول ما مولود؟ بدي لا صبي ولا بنت. اذا اجاك بنت شو بتعمل؟ بتبرأ منها. ليش؟ لأن هيك. واذا اجاك صبي كمان بتتبرأ منه؟ ومنه. لا إله إلا الله. عندك صبي او بنت؟ أنا عندي بنتين. إيه بس أنا مني هون. ما بتحكي معهم؟ ما بحكي معهم ولا بيحكوا معي ولا بحكي معهم ولا بحب أحكي معهم ولا بيحبوني ولا بحبهم ولا ليه ما بتحبهم؟ هيك الله خلقني هيك الله. ما بتعرف الله؟ ما هو نعمة من الله البنات. هن نعمة من الله إذا بعتهم. بس أنا ما بحبهم. لو اجاك صبيان كنت حبيتهم؟ ما حبيتهم. ما انت ما اجاك صبيان. ما يجيني ولا بدي يجيني وإن شاء الله ما بيجيني. وهيك وأنا هيك طي. أنا ضد الطبيعة. أنا ما بحب حدا. أنا بحب حلي. أنا حلي ما بحبه. سبحان الله. ما بتشوفهم لبناتك؟ ما بشوف حدا ولا بدي اشوف حدا ولا بدي اشوفهم. ما بتشتاق لهم؟ ما بشتاق لهم ولا بحبهم ولا بطيقهم والله يغضب عليهم. ليه الله يغضب عليهم؟ هيك لأن الله هيك الله حكى. بس انت يلي ما سألت عنهم. أنا حر. ضميرك مرتاح؟ ضميري مرتاح لكن لأن أنا ماني رضيان. مين بيهتم فيك إذا بناتك ما بيهتموا فيك؟ ما حدا يهتم فيني، ما بدي حدا يهتم فيني.